قال شاعرنا: ما سمعنا جديدة؟ قلت: شاعركم من اللهفة يعاني، كيف تسأله القصيد وتستزيده وانت من يلهمه شوقه والحنان؟ قال شاعرنا: ما سمعنا جديدة؟ قلت: شاعركم من اللهفة يعاني، كيف تسأله القصيد وتستزيده وانت من يلهم شوقها والحناني؟ قال: أبغي بيت ينشر في الجريدة واتحدى به شعراء الزماني. قلت: من شعر الفريد أخذ الفريدة حكمه في بيتين يلغصنا اللياني. صاحب يبخل عليك بلمسة إيده وانت تحسب لجل لقياه الثواني، نفس من يبخل عليك في يوم عيده بالتحية وانطامع بالتهاني. قال: عيده. قلت: ما أقدر أعيده، يا حبيبي لا تصير إنسان ناني. شاعرك لو يطلق من الفكر قيده انفجر هاجوس بركان المعاني. قال: بسأل. قلت: قول اللي تريده. قال: شعرك ليش لا قلتها سباني؟ قلت: هذا فضل من سخر عبيده للمحبة والمودة والتفاني. رقق إحساسك يا ابو نفس عنيدة لين قمت تحب ما ينطق لساني، وانت وصفك لو هل الشعر بتجيده ما حد منهم قدر ياخذ امكاني. لن عبد القاف ما هو مثل سيدة اولا، وهم منه شيء ثاني، بيت واحد من حبيب لك وريده ضخ حبه بين دمها في المحاني. عن 100 شاعر وعن 100 قصيدة ينسجون بشعرهم فيك الأماني. نام وأحلامك يا ملهمني سعيدة بعد ما حبك ترعرع في كياني.